لو الحكاية فيها إن فيتو يا طابة جمعت أحباب ولا فرقت أحباب، يا سينا يا أغلى ملينا ونحفر على الصخر أسامينا، يا طابة يا حرة يا سينا يا أرض الغرة، يا بلادي يا حرة في أرضك كل الأمان، سينا دعا لك كل إنسان عاش في أرضك مطمئنة نفسه بالإيمان، سينا يا أمينة يا أحلى أراضينا، يا سينا مرت عليك الأزمنة ورفعت رأسنا واسمنا، سينا أنت الحروب المستمرة، سينا أنت الأرض المطمئنة، سينا يا أغلى أمانينا والحروب اللي مرت على أرضك، يا سينا أنت لينا ودم الشهداء في أرضك، يا حرة ونضرب فيك الأمثال عمره ما دام فيك احتلال، يا بلد الأمن والإحسان وكل إنسان مر على أرضها قال ما فيش بلد زيها، هنعمرك ونبنيك يا سينا يا أغلى مالينا، وكل إنسان ينوي ليك الشر مش هيعيش حر، يا طابة يا طابة تحررتي وانتصرتي وكبرتي وتعمرتي، يا حسك الحارس يا رب احفظ سينا، يا أرض الأحرار مفيش في أرضك لظلم ولا احتلال، وكل مصر بخير وكل طير يرفرف بالجناحين، وانت يا مصر يجدد أصلك وأصلي، يا مصر يا أصيل يا فضيل، يا مصر يلي ناسك أصيلة، يا مصر يا أمي يلي أساسك في دمي وهمك هو همي، يلي نيلك ماشي نساري وشواشي واللي سماك مصر يلا نجيب النصر، والشهيد المصري اللي هو خرج الظلم من برا وجوه بقوته وبقوتنا قامت ثورتنا وكده تحيا أمتنا. النهارده هنستخدم اي حاجه موجوده عندنا في البيت بدل ما نرميها.